وياكم اخوكم احمد العراقي، ورجعنا لكم فيديو جديد. اتمنى هذا الفيديو هسه صورناه ينال اعجابكم ولا تنسى اللايك والاشتراك بالقناه. طبعا هسه دا نصور تحدي مال كره قدم طابع عراقيه، راح ينزل بقناه سيف العراقي، تلقون الرابط مال قناته بال description. وان شاء الله انتظرونا بشغلات كلش حلوة وجديده. ان شاء الله الجمعه الجايه راح نصور لكم فيلم هندي. الو، هلا مارينا، شلونك يا حبيبي؟ شو اخبارك؟ الله يخليك. اي هسه انا بالمنتزه يعني صديقي هسه بالمنتزه، اي يعني فد 10 دقائق واخابرك، لان هسه مستعجل اني، صديقي دا ينتظرني. ماشي؟ يلا هسه انا يعني 10 دقائق واخابرك، ماشي؟ يلا هلا. السلام عليكم، هلا حبيبي، شو اخبارك؟ شلونك؟ الله يخليك قلبي، والله فاعل خير انا. ادري فاعل خير ابغى. إيه ولد غريب افتر هنا وشفتك قاعد هنا. جاك حيحدث حيوان. يلا عادي. هسه شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله. بس ثواني هسه، دقيقة. الو، يابا قلت لك لا تدقين لا تدقين، قاعد يم الولد، ولد صاحبي، اي قاعد يمه، يعني فد 10 دقائق وادق عليه. يلا روح. والله النسوان مصيبه، والله كل ساعة وداق عليه، كل ساعة وداق عليه. هم دقيت هم دقيت. الو. يا حقير، يا ما تستحي، قاعد كل يوم تغلط علي وتقول انت وانت كانت شيء. على نفسك رجال، ايش كبرك ما ترزق لك التواضع وشاربك ولا وانت من شارب.